السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم شرحنا شلون تشغل GTA 5 على الموبايل بدون اي مشاكل، بحجم 16 جيجا بدون اي مشاكل. رابط ال GTA 5 بالقناة تليجرام مالت عمار ابو اريس بال bio، روحوا نزلوها بدون اي مشاكل. هذا الشرحات تلقونه باليوتيوب وبالتيك توك او اغلب المنصات، حتى بالتليجرام تلقونه. يلا خلينا نبدي بالشرح. هسه اول شي هاي ZArchiver و GameHub، محاكي GameHub، هي تشتغل على محاكي ال GameHub. خلينا نبدأ هسه بالشرح، اعلمكم شلون تشغلونها. هسه بعد ما نزلتها من التليجرام، تروح على ZArchiver، انت تلقاها هنا وين؟ بال download، تمام؟ تلقاها بال download، انت تلقاها بال download. انت شنو تلقاها بهذا الشكل، انا خليته يعني بهذا المجلد هيك على مود الشرح، بس انت تلقاها بال download. انت تلقاها بهذا الشكل 16 جيجا، تدوس عليها دوسة واحدة، تدوس الاستخراج، هيطلع هيك شكله. هسه هذا الملف ما نحتاجه، هسه تحذفه، حذفها. هسه شو تسوي؟ تروح على محاكي GameHub، هذا محاكي GameHub. بعد ما دخلت على محاكي GameHub، انت يطلب من عندك تسجل بريد الكتروني، لو تسجل بحساب جوجل لو فيسبوك، حسب انت تريد تسجل بجوجل. بعد ما سجلت، تروح على كلمة MIUI، MIUI هاي كلمة بالانجليزي، تروح عليها، تروح بالاخير هنا، شوفوا، تروح هنا بالاخير، تدوس عليها، تدوس على PC game، هاي PC game، تدوس عليه، تروح على المجلد اللي سويته. انت لازم تسوي مجلد خارج ال download، هيك تسميه اي اسم وتحط بيه الملف اللي استخرجته، قلت لك شلون تستخرجه. دوس عليه، دوس عليه هاي، وتدوس على هاي ثاني وحدة، تدوس عليها. اول ما تدوس عليها هيك يطلع لك هيك مثل ما تشوف، وتدوس على كلمة تأكيد بالانجليزي، تدوس عليها. انت من تدوس عليها تنتظر شوية انه تدخل عليها، هاي يطلع لك هنا شلون التحديث، تنتظر هاي شلون التحديث، يعني شوي يطول عندك. هسه اشغلها قدامكم اللعبة بدون اي مشاكل، ممكن تشتغل ندى كم frame، ان هاي جاي انا اصور بدون تصوير، يعني تشتغل بدون مشاكل. اوريكم شلون. مثل ما تشوفون اشتغلت على 30 frame. خل تشتغل وارجع لكم. هسه مثل ما تشوفون، يعني هسه ويا فيديو اشتغلت تقريبا 20 frame تقريبا، اشتغلت بدون اي مشاكل، يعني هاي بدون فيديو يعني تشتغل طبيعي، تقدر تلعب. بس هاي يعني ملاحظة شباب، هاي بدون مهام، ترى هاي النسخة بدون مهام، عرفت شلون بدون مهام؟ يعني هاي لازم وياها ملف التختيم، ملف التختيم ان شاء الله انزل عليه شرح شلون تركبه. تمام شباب، يعني راديكم ملف التختيم يلا تلعبونها، يعني هاي النسخة يعني ماسحين من ملفاتها الداخلية، ماسحين يعني ملف المهام، يعني هواي شغلات يلا تسويها هيجي. يعني هي حجمها الأصلي 120 لو 115 جيجا، بس هاي 15 جيجا مال ال hack menu وأشياء غيرها، ما لها أي شي. هذا مثل ما تشوفون بدون مشاكل اللعبة اشتغلت. بدون اي مشاكل اشتغلت مثل ما تشوفون قدامكم. ان شاء الله شباب يعني عجبكم الشرح. نطلع ان شاء الله شباب عجبكم الشرح، وهذا شرحنا اليوم خلص، مع السلامة.